المهم باش نكملو لا فيديو ديالنا إن شاء الله. بالنسبة للريزور ديال البروغرام ديال بروغرام ستوندار باش نحسبو كيما قلت لكم في السؤال التاني باش نديرو فورم ستوندار دو بروغرام كناخدو لا بروميير كيستيون. بالنسبة لك بروميير كيستيون هادي هي فورمولاسيون ماتيماتيكية. هاد الشكل هذا ديال ماكس زد تساوي 7 إكس 1 زائد 9 إكس 2 زائد 18 إكس 3 زائد 17 إكس 4. سو كونترانت جوج إكس 1 4 زائد 4 إكس 2 زائد 5 إكس 3 زائد 7 إكس 4 أصغر من أو يساوي 42. إكس 1 زائد إكس 2 زائد جوج إكس 3 زائد جوج إكس 4 أصغر من أو يساوي 17. إكس 1 زائد جوج إكس 1 زائد 3 إكس 3 زائد 3 إكس 4 أصغر من أو يساوي 24. و إكس 1 إكس 2 إكس 3 إكس 4 أكبر من أو يساوي 0. بالنسبة لهاد البروغرام هاد البروغرام لينيير هو اللي كناخدو و كنحولوه كيكون فورم ستوندار. بالنسبة للفورم ستوندار ديال البروغرام لينيير هو هذا. كنخليو نفس الحاجة مكنبدلو فيه والو، مكيتزاد حتى شي حاجة وما كيتبدل حتى شي حاجة. جيست غنقول لكم الفرق اللي كيكون. أول حاجة هاديك ماكس هاديك فورم ايكونوميك أو بيان فورم اوبجيكتيف مكيتبدل عليها والو، كتبقى هي ماكس زد هي ماكس زد تساوي 7 إكس 1 زائد جوج إكس 2 زائد 18 إكس 3 زائد 17 إكس 4. بالنسبة لي كونترانت كيكون شوية ديال التغيير. بالنسبة للبروميير كونترانت كنا شفنا في الأول بلي عندنا جوج إكس 1 زائد 4 إكس 2 زائد 5 إكس 3 زائد 7 إكس 4 أصغر من أو يساوي 42. ولكن هاد المرة هادي حنا عندنا إكس 1 إكس 2 إكس 3 إكس 4 دونك غنزيدو واحد إكس 5 اللي هي مكتوبة بالزرق تما، و بلاصة أصغر من أو يساوي درنا تساوي. بالنسبة ل إكس 1 إكس 2 إكس 3 إكس 4 في الدوزيام كونترانت دزنا إكس 6. بالنسبة للتخوزيام كونترانت إكس 1 جوج إكس 2 زائد 3 إكس 3 زائد 3 إكس 4 زائد إكس 7 تساوي 24. حيت حنا عندنا في ليكزيرسيس عندنا 4 فاريابل، عندنا إكس 1 إكس 2 إكس 3 إكس 4. بما أن حنا عندنا 4 فاريابل من 1 حتى ل 4 وعندنا 3 كونترانت دونك خاصنا نزيدو 3 فونكسيون 3 فاريابل اخرين جداد. بما حنا حبسنا في إكس 4 دونك غنزيدو إكس 5 إكس 6 إكس 7. باغ اكزومبل كون عندنا في التمرين عندنا إكس 1 إكس 2 إكس 3 غنزيدو غير إكس 4 إكس 5 إكس 6. هادشي اللي كاين. و لا ميم شوز إكس 1 أكبر من يساوي 0 خاص إكس 1 إكس 2 إكس 3 إكس 4 إكس 5 إكس 6 إكس 7 يكونو أكبر من أو يساوي 0. توجور ديك لي فاريابل ديكا خاص يكونو كبر من 0 ولا كيساويو 0 لا ميم شوز. هما هادو إكس 5 إكس 6 إكس 7 سون دي فاريابل ديكار.